الاخوان، السلام عليكم، كنتمنى تكونوا كلكم بخير وعلى خير. مرحبا بكم من جديد في القناة ديالكم شروحات بالدارجه. في هذا الفيديو الخوت تعرفوا معايا على كيفاش تحصلوا على التوصيل ديال اي عملية قمتوا بها ولا déjà قمتي بها، سواء الشهر سواء الشهر اللي فات. المهم الطريقة راه ساهله بزاف غير من خلال هاد l'application ديال البريد بنك موبيل. بالنسبة للناس اللي مازال ما عندهم هاد l'application، نخلي لكم في صندوق الوصف الطريقة كيفاش تفعل هاد l'application من الاول حتى الاخر، طريقه ساهله بزاف. المهم حنا كنفتحوا l'application ديالنا وكنكتبوا داك الكود المتكون من خمسة الارقام باش فعلنا l'application. من بعد الخوت فاش كتفتح معنا l'application كطلع لنا على هاد الواجهة. بالنسبة للخوت لهاد الخاصيات الجداد اللي مازال ما شرحت راه نشرحهم ان شاء الله في فيديوهات جداد. المهم حنا كنجيو لهاد التحويل البنكي الا بغيتي تعرف التوصيل ديال اي عملية قمتي بها، وكنضغطوا على هاد الاختيار الثالث الايصالات. هذا الخوت الاختيار الثالث. هنا الخوت تيطلعوا لنا الفترة ديال البداية وتاريخ النهايه. المهم انت كتختار الفترة اللي بغيتي تعرف فيها هاد الاقتطاعات وهاد العمليات. المهم راه هنا تقدر ترجع حتى 2020، 2021. هذا الزوينة هاد l'application ديال بريد بنك موبيل، هنا كتختار تاريخ النهاية ديال هاد الفترة اللي بغيتي. OK الخوت الفكرة واضحة، وكدير هنا تاكيد وكتعاود تكليكي على تاكيد. OK الخوت كطلع معنا الصفحة على هذا الشكل. هنا كيطلعوا لنا العمليات. خلاص الا بغيتي تعرف المزيد ديال التفاصيل ديال هذه العملية كتكليكي على العملية اللي بغيتي وكيتفتح معك واحد ال PDF. ال PDF الخوت تقدر تخرجو، تقدر تصيفطو لشي واحد، غتلقاه في التليفون ديالك enregistré. OK الخوت كنتسناو شوية على ما يتفتح معنا ال PDF على هذا الشكل. هنا الخوت كتلقاو جميع العمليات اللي قمتي بها، ال montant، الثمن، الشخص اللي صيفط لك الفلوس، الاقتطاع. المهم اي حاجة بغيتي تعرفها غير من خلال. المهم حنا ضغطنا على هاد الاول، دابا نضغطوا على شي اقتطاع اخر، نضغطوا على هاد الثالث على هاد الشكل الخوت، وكتفتح معنا هاد ال PDF عاوتاني. خلاص الخوت ها هو هنا جميع المعلومات اللي غتحتاجها كتلقاها هنايا، تفاصيل ديال جميع العمليات، امتى تقامت هاد العملية. وهادشي اللي كاين الخوت في هاد la vidéo، نتمنى يكون عجبكم. ما تنساوش الخوت تشاركوا معنا في القناة وتفعلوا الجرس باش الا تحط شي فيديوهات على بريد بنك المغرب اولا بريد بنك موبيل l'application ديالهم توصلكم ان شاء الله على شكل اشعار في التليفون ديالكم. يلا السلام عليكم، تهلاو في راسكم، نتلاقاو في فيديو جديد.